السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم معنا. اليوم راح نصور الفيلوج رقم 2. اللي ما شاف الفيلوج الأولاني اللي اشترينا فيه السيارة الام 3 واللي عملنا لها بولش، في علامة الاي كارد اللي موجودة بأعلى الشاشة، فيك تضغط عليها وتشوف الحلقة إذا فاتتك، وبعدين ترجع مرة تانية وتشوف معنا الحلقة هاي اللي هي فيلوج رقم 2. طبعا اليوم ولله الحمد، طبعا بعد ما استلمنا الزيوت من الشحن من شركة أمازون اللي هو اللي حكينا عليه اللوكومولي 10W60، راح ناخدكم معنا بجولة قصيرة نعرفكم على السيارة اللي اشتريناها، وبعدين راح نروح على الورشة عشان نغير الزيوت. الحمد لله وصلنا على الورشة، ورشة العمدة. هلا ابو عماد حبيب القلب. اللي ما بيعرف العمدة حنعمل له حلقة خاصة لإله. إذا بدك تشوف سيارات عمرك ما شفتها بحياتك وسوابات ما شفتها من قبل، حتكون إن شاء الله الحلقات مع العمدة بعدين. طبعا زي ما شرحت لكم أول حلقة، السيارة هاي موديل 2003 BMW M3. هي اصل كانت بتيجي SMG الجير تبعها، لكن المالك السابق حولوا لجير مانيوال. ما عليه تعديلات بالانجن، الانجن ستوك 3 بوينت لتر تبعت الام 3 اللي انتم شايفينه بس كتعديلات خارجيه، اللي هو حاطط الكربون فايبر نت زي ما انتم شايفين، عامل يعني تكحيل للانوار، حاطط جنوط HRE، وكمان اذا بتشوفوا البريك سيستم عامل له شوي ابجريد من ECS، وفي عليها كمان كويل اوفر سسبنشن. برضه في من التعديلات الخارجيه اللي قام فيها المالك السابق انه حاطط الشنطه او الترنك تبعت BMW CS. واخر شيء بتشوفون كمان بالخلفيه انه الديفيوزر معمول من الكربون فايبر، برضه هاي اضافه ما كانت ستوك على السياره، قام فيها المالك السابق. وتقريبا هذا كل شيء يعني كان شغال عليه المالك السابق، وكان محافظ على السياره وعمل لها مينتننس اول باول. بس طبعا بحكم انه هي سياره قديمه في عليه ملاحظات كثير، يعني مثلا كان الهيد يونت الستيريو ما كانت شغاله جوا، وراح نحكي بالفيلوج الجديد ان شاء الله راح نطلب واحده جديده وراح نركبها وراح نورجيكم كيف طريقه تغييرها. ما حتكون كثير صعبه، كثير وايرنج بس ما حتكون كثير صعبه. وطبعا هلا وقفنا السياره ناطرين ليبرد الانجن عشان العمده يبدا يغير لنا الزيت عليها. هلا طبعا بس بدنا نفتح الكبوت عشان يبرد الانجن، وبرضه نورجيكم كيف شكل الانجن من جوا. زي ما حكينا السيارة ستوك بالكامل، ما عليها أي تعديلات ولا إضافات، وصراحة مش ناويين إنه نروح أي تعديلات وإضافات على ماكينة الأس 54. هي اوريدي ماكينة ممتازة جدا وهاي ريفنج، تعطيك الكت اوف على 8000 RPM. بس طبعا زي ما حكينا برضو ببداية الفيديو في كثير نقاط بدنا نعمل لها صيانة. واحدة منها الانجن، لأنه وصلت ممشاها 120 ألف كيلومتر، فبالتالي لازم ينعمل لها يعني زي تغيير للرود بيرنجز وبعض القطع اللي استهلكت طولة هذا المشوار يعني. برضو كمان في من ملاحظات على السيارة لاحظناها بس سقناها، انه الديفرنشال كارير او البوشنجات اللي حاملة الديفرنش برضو شكلها متآكلة، وراح احنا ان شاء الله نطلب هاي القطع ونغيرها، وراح نصور كل هدول فيلوجز ونحط لكم اياها معنا. طبعا العمدة بعيد بس ما بدي يسمعني، عنده سيارات بتخوف وما بحطها كلها هون، بس حنعملكم هيك سنيك بيك زي ما بقولوا. تعالوا معي شوفوا
شايفين ما شاء الله تبارك الله. يعني صراحة 4 سلندر ضرب 2، وقال لك ما سريعة بنحط لها تيربو كمان. عرفتوا كيف؟ ان شاء الله بنعمل لكم فل ريفيو عن هاي السيارة بعدين. فعنا حلقات كثير قوية راح تصير، خليكم تابعينا. بدأوا الشباب بالشغل تمام، وزي ما انتم شايفين فك الاويل فلتر الزيت، وهون موقعه فكوه شالوه. وطبعا يعني كان حالته سيئة جدا جدا، بدناش نشيله من الكرتونة لانه بنقط زيت زي ما انتم شايفين تمام. وهلا عم بركبوا الفلتر الجديد. طبعا خلصوا هلا نزلوا الزيت، وزي ما انتم شايفين الزيت يعني اسود ظلام الليل، مستهلك لاخر حد. فالان ركبوا الفلتر ونزلوا السياره وسكروا السره من تحت، وان شاء الله هلا بدهم يبداوا يعبوا الزيت في الانجن. طبعا هن والشباب عم بيشيكوا على السياره، بس نزلوا الزيت لقوا انه في ليك بالانجن، ولما شيكوا عليه طلع المحل ما بركب الفلتر كارير، والمنطقه اللي بتربط بينه وبين البلوك في جاسكت هناك. الجاسكت هذا شكله متاكل او مهتري ومحتاج تغيير. فطبعا هاي انضافت على لستة او قائمه الاشياء اللي محتاجين نغيرها ونعمل لها صيانه بالسياره. خلصوا الشباب هلا تعباية الزيت، راح نشغل السيارة عشان يتحرك الزيت ويرجعوا يشيكوا على العيار مرة ثانية. طبعا هيك خلصنا تغيير الزيت للسيارة، وهيك بتكون خلصت حلقتنا معكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة وشير ولايك للفيديو عشان تضلكم متابعينا أول بأول، لأنه ناويين ننزلكم كتير فيديوهات.